القرآن الكريم هو العلم النافع العظيم الذي ينتفع به كل حيران. وما تاهت الأمة اليوم في ظلمات الجهل إلا بعد أن هجرت مصدر علمها الزكي، فكانت النتيجة مع الأسف فساد العقول والأفهام والأقوال وانحراف الأخلاق والعقائد والأفعال. ولا منقذ ولا مغيث للأمة إلا بالرجوع إلى علم الكتاب العزيز، ولا حافظ ولا عاصم لأبناء الإسلام من الفتن والأهواء والشبهات والشهوات إلا بالعمل بعلم الكتاب. وكذلك أنزلناه حكما عربيا، ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.